السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. لكم وحشة كبيرة كبيرة كبيرة، والله غير توحشتكم. واش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Bonne année البنات، سنة سعيدة ان شاء الله. ان شاء الله هذا العام تاع 2024 ان شاء الله تحققوا فيه جميع الامنيات اللي ما حققتوهمش في 2023. ان شاء الله تكون خير من السنة اللي فاتت علينا ان شاء الله يا رب العالمين. Alors كيما شفتوا هنايا البنات، كانوا عندي واحد المشتريات mais ما حصيتش est-ce que وريتهم لكم ولا لا. لا، mais هنايا كنت نطوي في الخزانتي، كنت نطوي في الحوايجي باش نلمدهم في الفاليزة. ان شاء الله قريب نروح ان شاء الله لداري، mais للاسف يا البنات صرا واحد المشكل والله غير كارثة، دوك نحكي لكم في هذا الفيديو. شوفوا الحاجة الاولى، هنايا شريت هاد البيجاما البنات اللي كنت هابله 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 عليها، باينة ما كانش اللي ما شراتهاش، ما كانش اللي ما داتهاش في جهازها. كنت نتاع فيكتوريا، كنت خلصتها 260,000، voilà. وانتم تاني في الولايات تاعكم قولوا لي شحال راهم. كيما مرت خويا قالت لي والله غير صبتها ب360,000، قالت لي والله غير صبتها ب360,000، قالت لي ما على باليش كيف، قالت لي زايدين فيها بالبزاف. هنايا البنات كانت عندي هذه الجبة، هذه الجبة لبستها البنات النهار الاول الشوفه تاعي، نهار اللي جاو شافوني يا البنات لبست هذه، ومن تما ما زدتش لبستها صراحة. عندي حوايج هنا مخبيتهم في دارنا، شغل تاع جهازي، حوايجي، سوا نشري حاجة جديدة نخبيها خاطرش مبغيش نلبسها كل مرة وكيف. انا ما نبغيش نفسد كاع البنات، كيما نقولوا نفسد كامل حوايجي، من بعد ما نلقاش واش نلبس. شو انا عشاقه من لا. اما لا قلت والله غير نديها، قلت علاه راني مخبيتها هنايا، même حوايجي كامل راهم هنايا، mais هذه رشقت لي هاد المرة، قلت نديها هاد المرة معايا ونخبيها في الخزانة، ما تحسيش بالك نصيبها، بالك نلبسها، بالك نلبسها في العيد، بالك ما نشريش، يعني ما تحسيش كاع كيف هي البنات. هذه شوفوا هذه في وقتها، تعرفي وقتاش هذا؟ دوك نحكي لكم وقتاش، 3 سنين، اي في 4 سنين ونص، نعم والله غير راهي في 4 سنين ونص يا البنات. كنت خلصتها في ذاك الوقت ب650,000. وهنايا البنات كنت وشريت هاد الفيزو يا البنات، عجبوني هادو الفيزويات البنات اللي دايرين كيما هاك، قلت نشري واحد. البنات راح نقول لكم واش راح نخلي، خارجة من داري منقيتها مستفة كلش، كل حاجة مريقلتها، وقلت كي نرجع نلقى كل حاجة كي قالت لكم مخملة، كل حاجة في بلاصتها. شوفوا الروتين اللي درتو، كيما نقولوا الشقاء، الشغل اللي درتو عليها وجيت لدارنا كارثة كارثة، يعني حكيت كلش، حكيت كلش، يعني كما قال لي الزوج تستاهليها الحيطان وصلحتيهم. شوفوا هنا البنات دوك نكمل لكم. هنا شريت هذه الجبة ثاني البنات، هاد المرة قلشت روحي، نعم قلت نقلش روحي هاد المرة. شريت هاد الجبة كنت خلصها 290,000. قلت لكم هاي في 4 ايام عيطت لي مولت السكنة، كيما قلت لكم المرة اللي فاتت جات عندي وقالت لي تفركت انا وياه ولو تخلصوني انايا ومنا، ومن بعد كي ولينا نعيطوا لخوها، خوها تليفون وما يردش، ومن بعد كي عيط الراجل parce que هو اللي كرانا، كرا شغل اللي كرا راجلي كرا على راجلها، انا راجلي ما عرف سكنتها، ما عرف سكنت هذه، كرا على راجلها. قالوا مول السكنة جا خلاص تفاهم معاه، قالوا ما خرجكش خلاص تربح يا الرابح. ومن بعد قالت لي ما متفاهمنا على الدوش، قالت لي يرهج بالريحه، قالت لي انا كنت ساكنة وقالت لي يرهج بالريحه. هيا قلت لها معليش، قلت لها شغل انا راني باغية الخسارة باش نربح صحتي، parce que قادر هذيك الريحة تولي لي مرض لا قدر الله سبحانه وتعالى، نمشي نضل نجري وكاع، قلت نربح كيما نقولوا صحتي وما ندمتش عليها. سما حتى في 4 ايام، parce que عطيتها ال numéro تاعي وهي شغل مرا كبيرة وكاع ما عندهاش تليفون، سما حتى هاد المرة شريت تليفون وعيطت لي هي في 4 ايام، قالت لي راني طلقت انا وراجلي. شغل نقول لكم كيفاه، شغل هي متزوجة بالفاتحة، اليوم تقول واه غدوه تقول لا، اليوم راني لا تفركت معاه غدوه راني معاه. قالت لي راني تفركت انا وياه، ها والمطلوب نخلصوك انتي. قلت لها هي بصح حنا كي نخلصوك حنا ما لازمش نفوتو شهر، parce que ما نخبيش انا عندي دراهم فوق الشهر تاع 4 ايام. مثال انا خلصت في 18، شغل ما نزيدش انايا 4 ايام، قادر نبذرو دراهم قادر. قلت لها لازم نخلصو في داك النهار، قلت لها انتي تليفونك ما كانش، خوك ما يريبونديش. قالت لي سمحولي البنات، قالت لي هي قالت لي لا بصح هاد المرة راح نقول لكم اخرجوا جواله. قلت لها بنيتك كح ماشي وقتها. قالت لي الا غالب وانا تفركت انا والزوج وراني عند خويا والحوايج تاوعي قال لي راجلي دوك نرميهم لك برا وما عنديش وين نديرهم، وكما قالت تعرفي مرت خو، واش نعرف مرت خو، مرت خو حنينه كنت حني فيها والله غير مرت خو الحنينه. قالت لي بلي تعرفي مرت خو كيفاه دير وما نقدرش نعيش عندها وانا لازم ندبر خدمة، كشغل تما في سكنتي كشغل قريبه للبلاد ماشي كيما راني دروك. قلت لها والمطلوب؟ قالت لي المطلوب تخرجوا لي. هي قلت لها normal نخرجوا لك حقك سكنتك تدي، كيما نقولوا، مدينا 3 شهور 4 شهور، هذاك هو الوقت، كيما نقولوا نحوسوا في خاطرنا، ماشي direct نشغلوا ولا نحوسوا في خاطرنا الحاجة اللي تعجبنا. هاد المرة ما نغلطوش كيما هاد المرة. قالت لي لا عندكم يومين شواله. قلت لها ضحكي عليا يومين، شعلت فيها. شوفوا انا انسانه من دوك الناس اللي كان دابزيني ما نشعلش فيك هكا، ما عنديش مشكل نسكت كي شغل نخلي كلش لربي سبحانه. بصح هي كشغل شو حسيت ماشي وقتها، شتو ماشي وقتها والله حسيت يا البنات ماشي وقتها كاع. boum direct اخرجوا جواله وانا دايرة نروح لداري وكل حاجة مستفتها، وكنت راح نسبغ قدام رمضان، وكنت راح ندير حوايج، ونزيدكم حاجة كنت راح نشري صالون نديه معايا fauteuil. شو تشري وش تخلي، شو تشري وش تخلي. قعدت نخمم في صوالحي وين يروحوا، ماشي غير وهوصي بالكريه والله غير كارثة. شوفوا كارثة كارثة كارثة. ومن بعد كي زادت عاود عيطت لي، ومن بعد البنات كي زادت عاودت عيطت لي قالت لي شوفي انا نجيبها لك من التالي. قالت لي l'OPJ سمعت باللي l'OPJ كانت تجي وتصيب الكراي تكتب سكنه في اسم الكراي وتنحي السكنة شغل هي تتنحى لها سكنتها. تاع شوفي قلت انا ندي غير رزقي، ندي غير واش كتب لي ربي سبحانه في ذي الدنيا. قلت لها هكا وما ناش عارفين لا كتافنا راهم صافيين ولا لا، لا نمشي انا نرفد لك ثقل تاع سكنتك فوق كتافي. قلت انا ندي غير رزقي في ذي الدنيا، هذا ما كان. قالت لي لا لا وراني عارفتكم كيفاه دايرين. قلت لها ونزيدك حاجة المعلومة الزوجة، انا l'OPJ ما نفتحش عليهم، ماشي غير l'OPJ، انا اللي قرقب ما نفتحش عليه، parce que الهدف تاعي تما في ديك السكنة في ديك البلاصة وين راني، ماشي باش ندير العرف ولا باش كيما نقولوا ولا la famille ولا، الهدف تاعي تما جينا على خاطر خبزه، يخدم يكمل خدمته تما. هيا نخرجوا كي قالت لك كيما دخلنا بيها كي شغل دخلنا في عين الصفراء بالخير نخرجوا بالخير ان شاء الله، باش شفنا منها غير الخير. هذا هو الهدف تاعي، مش الهدف تاعي باش نخالط ولا كيما نقولوا ما نفتحش هنايا ولا غير ذري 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 يجي مش عارف واش يبيع نقولوا ولدي ما نشريش كيما هاك، ما نفتحش هكا. même l'OPJ نعرفها، l'OPJ دردز الباب تحسبي باغي تنحي لك الباب. قلت لها شوفي نقول لك حاجة، قلت لها كي باغي سكنتك ما تروحش خلصيها، ماشي فيك 8 ملايين دين ومن بعد تقولي سكنتي، الدين اللي راه فيك ما خممتيش فيه ودرك جاية اخرجي directement. والدوش وضيعتي تاع الدوش، قالت لي نرجع لك ضيعتك تاع الدوش. قلت لها هي ترجعي لي ضيعتي تاع الدوش، بصح الكري دروك الرحلة ما يجي في وقتها والله غير حكمتني. شوفوا واحد الدمعة بكيت بكيت بكيت، قلت لها ماشي وقتها. قالت لي سمحي لي ومنا وما عنديش وين نروح. لا علينا. في الفيديو الزوج البنات نكمل لكم واش صرات، اللي ذاك كتب ربي سبحانه، parce que الفيديو قصير كما كنتو تشوفوا. ادعوا لي ربي يفرجها عليا ان شاء الله. وهنا البنات كنت كيما شفتوا وريتكم الحوايج اللي شريتهم، وهنايا تاني شريت شوية cosmétique، كان خاصني شوية cosmétique، مازال خاصني cosmétique، شوادي دقيق شغل على حسابي كيما نقولوا، على حسب دراهمي يا اختي. هذو الحوايج كامل جاتني 396 ألف. هذو الحوايج كامل، شريت lingettes، شريت la cire، la cire عندي وحده وزدت la cire، شريت شامبو ليا شغل كنت راح نشري Gliss وما لقيتش après shampoing après تاعو، سما شريت فيولا، شريت كليل للزوج، شريت jetable تاني للزوج، هذيك الصفرة تاع اللحية. اللي لازم تما يشريها 20000، وهنايا كنت خلصتها 12000. سما زدت شريت زوج وقلت مازال نزيد نشري زوج ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا تاني شريت gel douche، gel douche شريت وحده كبيرة يا اختي، مبغيتش نشري وحده صغيرة وكاع، قلت ندي وحده كبيرة وتشد لي، و même ريحتها هايلة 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 يا البنات. هذو هما الدوزان اللي شريتهم، وهذه هي حكايتي. شغل تمنيت كان الفيديو يكون طويل نفرغ لكم كاع واش كاين في قلبي. لا غالب على ما اظن ومتاكده 100%، هاد المرة كي نروح ما نروحش لداري، نروح لدار واحدة اخرى ان شاء الله اذا كتب ربي سبحانه. ودوكا البنات ما عليا نقولكم غير تهلوا في رواحكم، تهلوا في والديكم، وما تنسوش البنات تدعوا لي، والله غير محتاجه الدعاء تاعكم، والله غير محتاجاته. يعني وحده تكون في دارهم مخليه كل حاجة في بلاصتها، تجي تروح لدار واحدة اخرى، هاد الدار واحدة اخرى ما على باليش كيفاه، parce que تاع القلق لازم نسيبوها في هذو اليومين. في الفيديو الجاي نكمل لكم.